عايشة وتعيشة وتعيشة بعدا شوف بعدا مبروك عليك الفوز. الله يبارك فيك. وصلتي النهاية بالخطة ديالك 4-3 3 فيما مشات الكرة كتلعب بسبعة. ما نتغلبش أنا. ما تغلبش. تنباركولك تنباركولك تنباركولك. تنباركولك. انا اللي الفرقه اللي جات عاد نغلبها صافي الكلام ديال معقول صافي الله يغلبها يغلبها وصل النهايه حيت انا شوف انا باش كندير تعب قدام الفرقه كنقراها ولكن انت تلعب عاب بقول ديالكم ومدافع هي على هذا رشاري وعقول قول عدم الحارس وعدم مدافع هما اللي ديالهم صغيره تو ديالهم ديالهم في الخطه لا كاين في الخطه شوف هو عم حس مع بالناس علاش ما دابوش له دابا ما كاين لا حد نسف لا ديالنا ما كاين حتى واحد ما غيروش راه قالوها لنا قالت ما كاين لا كما انا الرئيس قالت ما كاين لا سم تاع حد كاين دوز مهرجان اه حيا عاد غنديروا على خاطرنا اه ما كاين لا سم تاع حد قلنا دابا في المهرجان انا لحقت النهايه الفرقة اللي جات عندي غلبتها صافي والخطة شكون باش كنتي تلعبها ود عائشة؟ أنا دايما 3 4 3 4 وهذوك الثلاثة القداميين حيت علاش كنلعب أنا بهذيك الخطة؟ إلا درت عاد 9 القدام تيوليو هما 4 تيولي الكورة كيدير لها بحال هكا كيمكن الآخر كيعرفوا ذاك 9 كيوليو يلعبوا بها حرامي دير 3 باش الكور كيشدها كيضرب الكورة في الوسط ولكن كي جاك الماتش البارح ود عائشة بحال هكا غتكون النهاية عندي ولكن هذوك اللي لعبوا البارح راه قاص حرام من الجرف واخا يكون شوف واخا يجي منين جا انا داير الخطة ديالي ما نتغلبش صافي مرة وقلتي يا ود عائشة في الأول يلاه بدا التورنوا كنقول قلتي راه هاد التورنوا ديالي وهذا بقى كيضحك عليك هاد بوشير 2020 دي جوج كيسان جوج كيسان دا ديت 2020 كانت كورونا والله الا 18 دوار ما كاين كان اقلب والله الا بالله شديت الفرقه و 2021 كان ديت كاس الدوري كاع ما تحلم به هذا وديتو في البريويكا لا في البريويكا عمرك ما ديتي من السلاح لا دا ديتها ادا ادا العام اللي فات العام اللي فات العام اللي فات ويا تما رميتهم ياه ديت ودابا راه الكيسان وها الرابع جاي الرابع جاي لا هذا ما كاع ما يحلم به علاش؟ الدراري عندنا تيطير ولا السلام كيطير والصالح اش كيديروا؟ كيطير ولا السلام وكلهم النقيلات كلهم ولا الدوار دابا هو جايب البراني وعدو البراني بزاف وانا دابا عاد وتيلعب عاب جوج ديالو شوف وتسعد كلهم دابا النهايه ماشي تشاري مع اسمعي النهايه دابا عاد غنجيب واحد ثلاثه اخرين ثلاثه جداد انا راه كون دابا بحال كون كنا اسمع لي راه خصك لاعيبه على حسابي شكون هو؟ لاعيبه شرطوا لي نهار ولد ديالنا ولده راه كيلعب اكواريا اول شرطوا لي صاحبي انا نقول لك صافي صافي ود عايشه